انا سي علي عباس قال اللوبي الاجنبي، انا باش نكون معك واضح اكثر. هو شنو هو؟ فما لوبي في الكاف توا، هو اللوبي الموريتاني المغرب. يتكون برئاسه فوزي لقزع وزير الماليه المغربي ونائب رئيس الكاف، واحمد ولد يحيى رئيس الاتحاد الموريتاني ونائب رئيس الكاف ايضا. هذا رايي يلزمني انا هذوما اللوبي هذا ولا الصداقه هذه ولا الائتلاف هذايا أضر بكرة القدم التونسية في السنوات الأخيرة وبالأندية التونسية مضرة فادحة. المغرب وموريتانيا خدموا ضد تونس طبعا، لأنه الترجي انتصر على الكاف السلام عليكم أيها المشاهدين الكرام. فيديو اليوم فيديو ديال بلاطو جديد ديال التوانسة كيتحدثوا على من شكون هو اللي غيكون رئيس الجامعة التونسية لكرة القدم، وهنا كيهضروا بأن بعض اللوبيين كيدخلوا في هذه الشؤون باش شكون اللي غيديروه رئيس، ومن بينهم اللوبيات هو ولد يحيى رئيس الجامعة الموريتانية لكرة القدم ونائب رئيس الكاف، وفوزي القجع رئيس الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم ونائب رئيس الكاف. هاد الجوج كيدخلوا قال لك في مصالح ديال تونس وما عندهمش حق يدخلوا، اللوبيين اش دخلهم في هذا الشيء، وردوا السبب بان بحال دابا فوزي القجع قال لك الجماعه ردوا السبب من ماتش ديال الترجي والوداد اللي الترجي فازت بكاس عاصمه الابطال ديال افريقيا ديك العام، وكانت ظلموا الوداد وما بغاوش هما الان الان ما كيهضروا ما كيقولوش ما ظلموش الوداد، لانه قال لك داو مع بجدار واحد الاستحقاق، بعدين ان البيت ديال الكرتي بيت ما فيه لا شروط لا والو، وتخيل الفينال ما كاينش الفار، بانك تعرف ان الضعف ديال الكاف واحد الضعف. المهم قد خليكم مع الفيديو تشوف المناقشه كيفاش كيهضروا على كيفاش يوجدوا رئيس ديال الجامعه، انهم الكره التونسيه متخبطه ومازال غادا الى الاسوء. نخليكم مع الفيديو تصنتوا لي وتصنتوا السلام عليكم. التدوينه التي نشرها علي عباس المحامي المختص طبعا في القانون الرياضي تخص القوائم المترشحه سي عبد الباقي لرئاسه الجامعة التونسية لكرة القدم. شنو يقول سي علي عباس؟ يقول سلطة الإشراف مدعوة للتدقيق في علاقة القوائم المترشحة للجامعة التونسية لكرة القدم بالجهات الأجنبية ومدى وجود علاقات تبعية في إطار اللوبيات الإفريقية. سيادة القرار الرياضي الوطني خط أحمر. هذه التدوينة اللي نشرها السيد علي عباس الخبير في القانون الرياضي. تعليق سي عبد الباقي على تدوينة علي عباس؟ والله التدوينة منطقية، ولكن ما هو منطقي معناها لا لوجيك الموجودة في الكلام تاعو ماهيش كافية باش تحدد المسار، لأنه في ترشحات ما ثماش في الشروط أنه ما يلزمش تكون عندك علاقات بجهات أجنبية. أولا تحديد نوعية هذه العلاقات، ثم علاقات بجهات أجنبية تجب تكون مفيدة، وثم علاقات بجهات أجنبية تجب تكون ولا تحقيق موضوع قضائي، هذا ما عادش موضوع رياضي. فهمت؟ أنا مع علي عباس أنه استقلاليتنا وكذا واحد خط أحمر. تقول لي ثم ناس عندهم به نفرضوا صحيح حقينا ناس عندهم علاقات بناس في الكاف، ايش تحبنا نعمل؟ ايش نعمل؟ ما عندك تعمل بالقانون، ما عندك تعمل. ويخرج ويقول لك انا عندي علاقات بفلان وفلان في الكاف. سي عبد الباقي راهو فما فرق بين علاقات وخدمه مصالح اجنبيه. هذه قلت لك ولا موضوع تحقيق قضائي. القضاء يثبت انه العلاقه هذه قاعده توظف توظيف يسيء للبلاد. العلاقات لازم تكون جيده يا سي عبد الباقي. العلاقات راهو تكون حاجه جيده. قلت لك راهو كيما تنجم تكون حاجه سلبيه. هذا اش قلت لك انا نحددها سيئه ولا سلبيه، كان ولا ايجابيه، كان ايجابيه طمي كان سيء اخويا. موضوع قضائي هذا، برا شوف مع القضاء وبرا حدد السوء اللي مش يحصل معنا من العلاقات هذه، وخذ قرار قضائي وبناء عليه يتخذ القرار في مستوى. ولكن تو القائمات تقدمت، ما تجمش تجي طايح قائمه تقول له انت عندك علاقه بمافونتينو، ما تجمش. ما ثماش حاجه قانونيه تعطيك الشرعيه هذه باش تعمل في مستوى اللجنه اللي هي لجنه التسويه، هي بيدها اللي مش تنظر في الملفات. ما تجمش ترفض قائمه او عضو لانه عنده علاقه بجهه اجنبيه، او لانه عنده علاقه بجهه سياسيه. خاطر حتى تو بداوا يخرجوا فلان راهو من الحزب كذا وفلان راهو ضر من الحزب كذا، فهمت؟ او عنده علاقه بما يسمى المنظومه القديمه بوديعه الجاري وكذا. ما عندكش حق، ما تجمش، ما القانون ما يسمحلكش. فهمت؟ ثم حل واحد انه السلطه تتصل بالناس كل تقول لهم شدوا دياركم، يسحبوا ملفاتهم، انتهى الموضوع.
اما انك انت تجي تطيح وتقول له خاطر عندك علاقه بسمير السليمي تو با لو دروا دو فير، مش تجاوز القانون. تقول لي الوضع ما هو حل المنجل في القله، الله غالب سلكوا خويا كي حل. شكون اللي وحده في القله؟ شكون اللي خلى المنجل يوحل في القله؟ انا ركزت مع المنجل والقله والامثال الشعبيه التي يمتاز بها بكي به. لا من ضمن الشروط زاد في القائمات معناها الاربع سنوات هذوما عمل ما شكون يخدم على هواه، مش يخدم على المنظومه القديمه، مش يكون في المنظومه القديمه، مش يكون في المنظومه القديمه. اذا كان الشروط معناها تتوفر فيه وما عندوش مؤاخذات قانونيه بالضبط يخدم على روحه وكهو. شنو منظومه قديمه من يجيبوه من المريخ من يجيبوه يخدم. اي ما زاد شوف المنظومه القديمه راهي هي اللي وصلتنا صحيح متفاهمين. الحاله هذه والحاله هذه راهي مانيش احنا في القاع، راهي في تحت القاع. انا باش نقول لك زعما حرف الوات يا اخي. لا تحت القاع وتحت الحضيض بما راح. ما هو معناها غرقنا نحن توا. فما شوف انا في القائمات الكل عندي ناس نحترمهم برشا. فما ناس محترمين وفما زاد فاهم الناس زاد ما نحترموش بتاتا. الحقيقه حقيقه تقال معناتها فما ناس نحترمهم في كل القائمات، في القائمات الثلاث نحترمهم جدا ونرى انهم معناتها حاملين كفاءات حاملين لفكره. شوف الكفاءه راهو زاد فيها كلام، لانه مش كل الكفاءات قادره على تسيير كره قدم تونسيه. نجم يكون هو في مجاله المالي او الاقتصادي او كذا ينجم يكون كفاءه كبيره برشا، ولكن رؤيته للرياضه والكره قدم تحديدا ماشي كيف معناتها. خلينا نتفاعل معك في النقطه هذه. مثلا كفاءه برهن على تميزه ممكن في لجان دوليه في تونس ينجح، ينجم يكون ينجح مثلا في الفيفا، في تونس ما ينجحش بالضروره. انا نحب نرجع ما همش نفس الظروف. نحب نرجع لتدوينه الاستاذ علي عباس، وانا امبارح عملت تدوينه في نفس الاداره، ولكن معناتها هو يحكي على حاجه وانا نحكي على حاجه، ولكن ممكن نلتقي في مساله هذه اللوبي الاجنبي. شوف هو انا سي علي عباس قال اللوبي الاجنبي، انا باش نكون معك واضح اكثر. هو شنو فما لوبي في الكاف توا هو اللوبي الموريتاني المغربي يتكون برئاسه فوزي لقزع وزير الماليه المغربي ونائب رئيس الكاف، واحمد ولد يحيى رئيس الاتحاد الموريتاني ونائب رئيس الكاف ايضا. هذوما انا نعتقد شخصيا، هذا رايي يلزمني انا، انهم هذوما اللوبي هذا ولا الصداقه هذه ولا الائتلاف هذا اضر بكره القدم التونسيه في السنوات الاخيره وبالانديه التونسيه مضرة فادحة ومثبتة في عدة ملفات، منهم مثلا ملف الترجي والوداد الأخير اللي انتصرت فيه كرة قدم التونسية انتصار باهر ومشرف على في كل الهيئات الدولية المنصفة مش الكاف. من وقتها إلى يوم الناس هذا الكرة التونسية قاعدة تخلص في أثار الانتصار هذاك. أنا أعتقد أنه أي إنسان عنده ارتباط واضح ومباشر، وهذا راهو مثبت بتسجيلات متاع فيديو في تليفونات، وأنا ندعو الناس اللي عندها سجلوا لها في تليفوناتها في قاعدات سواء خاصة ولا عامة في علاقة باللوبي هذا، أدعوهم للابتعاد عن كرة القدم التونسية على الأقل في الفترة الحالية، ولا إلى أن يثبت أنه ما عادش فما عليهم ضرر على كرة القدم التونسية. هذا هو شو هاني قلت مباشرة. جميل جدا سي طارق. أيوة. ومنطقي جدا. وأنا قلتها من الأول، قلت المنطق شيء والواقع شيء. لا أنا معاك إجرائيا وقانونيا أنا معاك. لا يمكن. أنا معاك. أنا نحكي أنا نخاطب في ضمائرهم. إجرائيا كيفاش باش نعملوا؟ أنا نخاطب في ضمائرهم الناس هذوما. لا سي تروتار. لا ما فات حتى شيء. هنا تو هما يعلموا انه تو احنا نعلموا انه فما ارتباطات وثيقه ومباشره. يا اخي معناتها خلينا نقولوا كل معناتها وفاقيين وباهيين، وخش علينا في القضاء، ما نوصلوش للقضاء وما نوصلوش كذا، لانه كره قدم خليها لكره القدم. اذا فما ناس تعرف رواحها راهو عندها ارتباطات خارجيه اضرت بكره القدم التونسيه، لانه موافق سي عبد الباقي فما ارتباطات افادت، على الاقل كان ما فادتهمش هما في اشخاصهم، ممكن افادت في مسائل اخرى، ولكن فما ارتباطات اضرت بكره القدم التونسيه. ولذلك انا ادعو اي انسان مرتبط بالمنظومه هذه فلينسحب. النقطه اللي اثرتها قلت انه وقتها المغرب وموريتانيا خدموا ضد تونس، لانه الترجي انتصر على الكاف هذا واحد ملفات، فما عده ملفات اخرى. فما ملفات اخرى طبعا لانه خاطر الملف هذاك من الملفات الاخيره اللي لا وجود تونس فيها بتاتا. دونك الصراع واضح، معناها فريق مغربي فريق تونسي وانتصر الفريق التونسي وفاز باللقب. اي فما ملفات اخرى انت ترى انه شوف وشنو مصلحه اللوبي اللي حكيت عليه انت ممكن في الوضع هو تحييد كره القدم التونسيه، وكل ما هو نجح في كره القدم التونسيه وكل ما يمكن ان يزعج
اي معناتها شوف مكتب جامعي مم. مكتب جامعي مم. اللي يمشي يشد ان شاء الله إيه. بون شانس للقوائم الكل. مم. لابد انك تدخل في تحالفات، ما مم. تنجمش ما تدخلش في تحالفات. طبعا ايه، ما شنو التحالف اللي باش صحيح، تختاره وانت شنو هذا شنو الفريق اللي باش تختاره؟ الذكاء إيه. اني يا اما للضفه اللي نتحالف مع الضفه اللي باهي. يحكي عليها طارق تو، ونتجنب الاذى نتاعهم ونتعامل معاهم ونكسب الحقوق نتاع الانديه نتاعي، ايه واما نمشي باهي، للضفه. باش نسمي لك انا التحالفات باهي. فما المغرب، فما يظهر لي مصر، فما الجزائر، معناها وليد سادي ما عندوش بوا برشا، ما عندوش وزن الى حد الان ما فماش. دونك مصر المغرب، وفما لي زونغلو ساكسون الافارقه، البلدان الناطقه باللغه الانجليزيه، جنوب افريقيا وعديد البلدان اللي مع هكا، ولا هذوما ولا طارق. دونك هذيك إيه، انت شكون تختار لهنا؟ مع شكون تتحالف؟ انا ما نختار حتى واحد. انا نخدم باش يكون عندي وجود ويكون عندي لوبي فاعل. راه كلمه لوبي رانا نسمعوا نحكيو فيها برشا ونقول فيها، راه مش كلمه خايبه. مش كلمه خايبه، اللوبيين معناتها هو طريقه من طريقه من الطرق للنجاح في ماهيش قوى الظلام كما قال محمد ساحل البارح معنا. اللوبيين هي طريقه نتاع عمل، اما تنجح فيها ولا ما تنجحش فيها. ما دامك ماكش ناجح فيها ما تمشيش، ما تنقصش. ما عندكش انت مسؤول نافذ توا في تونس. هذا هو المطلوب، هذا هو المطلوب. هي المصلحه نتاع اللوبيين هذوما، المصلحه ريناها قبل، لانه الرجل اللي كان الاقوى في الكاف هو طارق بوشمام الذي نجح في انتخابات 2015 ب 54 صوت على 54. وهذا اثار حفيظه الجميع كي طلع طارق بوشماوي للفيفا. اللوبيينغ هذا معاه مصر هكا ولا، ومعاه كيلكو زوتر، معناها بالنسبه لهم اول حاجه للاستقواء في الكاف هو ازاحه طارق بوشماوي، ونجحوا في الهدف هذايا بايادي تونسيه عاونتهم على الشيء هذايا معاهم احمد احمد وقتها ظل الايادي التونسيه هذه عندها ارتباطات تو في القائمات المترشحه ولا؟ استنى هاني جايك. ايوه وقتها شكون عاطي التعليمات في طارق بوشماوي؟ سيتي انفانتينو بيدو. انفانتينو بيدو ما عادش حاجته بيه. علاش؟ لانه انفانتينو وقت اقترح على طارق بوشماوي رئاسه الكاف والدخول في منافسه مع عيسى حياته، طارق بوشماوي اعتذر، قال له عيسى حياته هذاك بالنسبه لي انا سي ان باترون، راني ما ندخلش في منافسه معاه. من وقتها سي انفانتينو خباه له، والوقت تخدمت الخدمه اي مالوريزمون تخدمت مع ايدي تونسيه. طارق انا معاك على 100% انه اللي يكومبوزي بشكل من النوع هذا باش توصل في يوم من الايام تقصي كفاءه وطنيه مهما كان اسمها اللي هي قاعده مشعه، يلزم نحارب. ولكن تو سي تروتار، قائمه تقدم الشباب تحبنا نعمل. فهمت انا ديجا قلت لك في حل المنجر في الخله. انا فاهمك على طول الخط، ولكن انا ديما عندي امل في ضمائر الناس. هذاك علاش قادم خطر. لا انا عندي امل، لاني قلت لك انا عندي امل انه ثم امكانيه في ما غير تشليق وما غير نقولوا كريم. هي ما انتم ما سميتوليش الطرف او القائمه اللي عندها علاقات خارجيه قد تضر بتونس. علي عباس اسال يقول ما نعرفش. لا طارق يعرف. لا طارق يعرف. شوف معناتها المسألة هذه واضحه. لا كيفاش تسمي؟ كيف تسمي معناتها نقول لك راهو فلان عنده ارتباط خارجي، هذه راهي مباسيه. شنو باهيش زاد بس اللي هو وانا فما طرق كيما يستعملها سي عبد الباقي بن مسعود يسمي بها. الطرق اللي قلتها لك، تبع كلامي اللي قلته لك، يعطيك ديزانديس. تبع كلامي اللي قلته لك بالحرف صدقني. معناتها اي انسان انت متاكد ان نعرف، اما اي انسان يسمع فينا تو يعرف الكل بالضبط. وفيما يخص الموقف اللي حكيت عليه انت وقت طارق بوشماوي عرض عليه رئاسه الكاف، كان موقف مشرف جدا. موقف مشرف، موقف رجال.